قلبه. نحن هون عندنا ارض جنب المخيم. فجأة على صلاة العصر والله اكبر صار الانفجار من مصدر مجهول، ولكن على الاغلبية استطلاع. فتنا شلنا الجرحى، الحمد لله رب العالمين انه يعني ما في جرحى كثير، عندنا على المشافي وعندنا العجز والنساء والاولاد. الحمد لله شوف الدفاع المدني على طفي.